السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يلقاكم هاد لا فيديو بخير وعلى خير واموركم بخير. اليوم البنات فيديو جديد كما كتشوفوا. غادي نحضر معكم واحد الفرون كيجي غزال وزوين في هاد الحراره هذا البنات، اللي غادي نحتاج فيه شويه ديال الديسر. المهم انا راه كنستعمل غير هذاك الشيء اللي عندي في الدار. كما كتشوفوا استعملت شويه المشماش وشويه ديال واحد التفيحه واحد جوج بنانات هما اللي درت. المهم نتوما اللي متواجد عندكم ديروه. درت واحد جوج ديال صابلي، وعندي هنا واحد الفلون، واحد ديال الفريز وواحد ديال الفاني. المهم غتحتاجوا اطروط الحليب. اليوم المهم البنات غندير دابا واحد الكاسرونه هكذا، وغندير فيها الحليب باش يفيض. كما كتشوفوا في لا فيديو غنجي ندير الحليب باش يفيض، وغادي نزيد فيه بعدا السكر، حيت انا استعملت غير هذا الفلون الصغير. وهذا الفلون الصغير ما كيكونش فيه السكر، ولكن الا خديتو داك الفلون الكبير راه كيكون فيه السكر وكيكون فيه كلشي. كتخويو غير الحليب في الكاسرونه وكتردوا الفلون فيه بلا ما كديروا فيه السكر. المهم البنات دابا غادي ندير الفلون باش يفيض مع السكر، وهانتوما معايا البنات. إذا أنا أخطيت تقبل الرجعة. أنا يلا دابا إذا البنات غادي أنا نمشي نجيب المول باش ندير بيني فيه هاد الفواكه ديالي اللي غادي نمشي نجيب المول، وهانتوما معايا. معاك وإذا حسيت ضيقة في جبت صدري دابا داك المول اللي غادي ندير فيه الفلو. والراجعة. اختاريت هاد المول هذا أنا اللي هكا داير، اللي يلا تيكون هكذا إذا مثقوب من أنا الوسط كما كتشوفوا. بينك غادي نقطع فيه عيني هكذا الديسير ديالي. عاد الدمعة غنخوي فيه فوق داك وإذا الفلون. الصراحه كيجي حسيت زوين هاد الفلون ضيقة في هكا مع هاد الصهد صدري والصيام. كنبغيو غير شي حاجه بارده. كيجي نسيتني زوين هذا، كيجي وسط دوك الفواكه وداك بيمو ديال الصابلي، كيجي فيه واعر. المهم جربوها البنات على حسابي. بصراحه انا ما شدش ليا مزيان حينتاش خليته ما صوبتوش بكري البنات. المهم النصيحه اللي نقول لكم هو صاوبوا الفلون ديالكم بكري. بحال هكا انا ما بديتوش بكري، حيت ما بديتو حتى لديك الربعة ونص هكاك تقريبا. عاد بديتو هو كيبغي يتصاوب في الصباح باش يضل في الثلاجة باش يشد فراسو مزيان. المهم البنات راني جربته معكم تشوفوا الطريقة كي دايره. الصراحة كيجي زوين زوين وكيجي رائع بهاد الفواكه وبهداك البيمو ديال الصابلي كيجي فيه زوين. هي المهم البنات اللي بغيت نقول لكم، منين تبغيو تصاوبوه صاوبوه بكري، مثلا صاوبوه مع العشرة ولا الحداشر هكا باش يضل في الثلاجة باش يكون شاد ليكم مزيان. حيت انا ما صاوبتوش بكري، داكشي علاش وقيلا ما جيش يشد ليا مزيان. حيت هو كيبغي في الصراحه كما قلت لكم كيبغي الوقت، كيبغي تصاوبوه بكري تحيدو عليكم هو الاول، عاد شوفوا شنو بغيتي ديروا. يعني تخليوه يبرد هكا النهار كامل من الاحسن. المهم البنات هاني غادي نخوي داك الفلون ديالي، غادي نخويه في المول كما كتشوفوا. نخوي الفلون وصافي. منين غادي نخوي هذا الفلون راه غادي نديرو في الثلاجه حتى يعقد مزيان. عاد ان شاء الله غادي ندير الطبقه الثانيه. داكشي علاش قلت لكم البنات غير ديروه بكري باش يصدق لكم زوين ويصدق لكم هكذا واقف في التبصيل مزيان. حيت دابا انا ما صاوبتوش بكري، داكشي علاش ما صوبتوش بكري. واخا هكاك ما جانيش عاقد كيف بغيتو، كيف موالفه كيجيني جاني شي شويه هكذا باقي ما شدش في راسو. دابا صافي البنات غنقطع فيه هاد الصابلي هذا، غنقطعوه في المول ونديرو في الثلاجه باش يبرد مزيان. عاد نقاد هذيك الطبقه، نقاد الطبقه ديال الفريز ان شاء الله. هي جمدات ليا هاد الطبقه، هانتوما شفتوها كيفاش كتجي، هي ولات جامده. دابا غادي نزيد
تبقى واحده اخرى ديال الفريز. نرجع نستبرد الحليب، ندير فيه الفلون، ندير سنيده، صافي نحركو هكذا مزيان حيت هذا كيبقى فيه دوك الكويرات هكا ما تحركتوش مزيان. هو عاد نديروه فوق البوطه. المهم غنديرو فوق البوطه باش يغلى ونرجع لكم. ها هو الفلون الاخر، ها هو درتو فاض، غنخويه في الطبقه الثانيه. صافي هو خويتو هانتوما، وغندير فيه من فوق هذا شويه هذا ديال الصابلي هكذا، كيعطي فيه واحد المذاق زوين بزاف. هانتوما المهم دابا البنات غادي ندخل هاد الفلون باش يجمد. غندخل هاد الفلون باش يجمد. بقى ديت واحد هذه بقات خارجه ونقادها. ندخل هاد الفلون هذا للثلاجه باش يجمد، وهذا ورجع لكم بعد ما يجمد ونخويه هكذا في الطبسي وتشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. بصراحه كيجي زوين، غير جربوه غادي يعجبكم ان شاء الله. المهم البنات هذا هو الفيديو ديالي، ونتمنى اللي شاف لاول مره القناه ديالي بخلش عليا بشي لايك وشي ابوني ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. كنشكركم كاملين كاع اللي دخل القناه ديالي وخلى لي تعليق زوين وجيم. كنقول ليه شكرا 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 بزاف والله العظيم. غنبدا نقول لكم شكرا في كل فيديو. المهم البنات صافي بلا ما نطول عليكم غادي ندخل هذا الثلاجه، نخليه بعدا تيبرد شويه هكذا، ما ندخلوش هكذا سخون، غنخليه حتى يبرد واحد شويه عاد ندخلو للثلاجه ونرجع لكم ان شاء الله فاش نديرو في الطبسيل. بنات هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. بصراحه حيت انا ما درتوش هكذا بكري داكشي علاش ما شدش في راسو مزيان. المهم نتوما ديروها هكذا بكري باش يجمد مزيان. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي. صراحه كيجي زوين، كيجي داك الصابلي وسطو كيجي داك الصابلي وسطو داك الفواكه كيجي زوين. المهم زوقتو هكذا بشويه البنان حيت ما شدش ليا مزيان، ما درتوش بكري داكشي علاش كان عليا نديرو في الصباح. المهم ماشي مشكل، انا كنشارك معكم اي حاجه يا واخا جاني هكذا غادي نشاركو معكم ماشي مشكل. قلت لكم انايا اي حاجه غادي نديرها غادي نشاركها معكم، ماشي بالضبط حتى تجي زوينه بزاف عاد نحطها في القناه. اللي درتها غادي نشاركها معكم، هي صدقات ليا يا ما صدقاتش ليا. المهم راه غادي نتقاسم معكم كلشي. الصراحه راه جا زوين، غير هو ما شدش ليا هكذا في الثلاجه مزيان، ما جمدش مزيان. خاصو يتقاد هكا في الصباح، وانا ما قديتوش بكري، ما قديتو حتى لديك الربعه هكذا كل ما عرفت 4:30 تقريبا عاد صوبته. المهم البنات نتمنى يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي شي تعليق زوين وشي جيم، واللي مازال ما دخلش للقناه يدخل خلي لي شي جيم وشي ابوني ويفرحني. وكنقول لكم شكرا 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 لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جاي.